زول فلاوان. دوك نبداو على بركة الله في المقادير وطريقة التحضير. عندي 3 حبات تفاح مربيين، ساعة 3 تفاح مربيين. عندي 3 مغارف كبار تاع السكر، 3 طنجين سكر. عندي 3 مغارف كبار تاع الكاوكاو. بعد ما رحيتو ساعة 3 طنجين مقرن كاوكاو. عندي مغرفة كبيرة تاع عصير الليمون، وزوج مغارف كبار تاع لا مارغارين، مارغارين طريه، ساعه 2 طنجين لا مارغارين غامولي. وعندي نصف ملعقه صغيره تاع القرفه، هاك نص طنجين القرفه. طريقه التحضير: نفرغ التفاح، السنغله التفاح نير داخل المقديس. نزيد عليه هذاك العصير تاع الليمون، هذا نوع الجو دو سيتروني. نزيد عليه السكر، هذا نوع سكر نو، ونحطه فوق النار. النار ما تكونش قويه، النار تكون متوسطه، نتسولي متمسكي لقراتي لي في الشعل مليح، هاتي لي كموين. نحركوه حتى يذوب هذاك. بعد ما ذاب السكر كما راكم تشوفوا، نزيد عليه لا مارغرين، لكن تسوالي مثل السكرني اتيفسي. نزيدو عليه لا مارغرين، انو تس لا مارغرين. ونخلوه يذوب لا مارغرين. جبت لا مارغرين تفسي، هذه كامله ذي بقذ تفاحنين. لا بدا ينشف، لكن تسوالي فيك ما سيتكاو كفايه كل مارغرين ديال الجوني دي تكار تفاحني. نضيفوا عليه الكاوكاو. انا هنا عندي كاوكاو، بصح نتوما اللي عنده لين وايتالين واللي عنده اللوز يدير اللوز، يسونسيل حاجه كونكاسي. دوك نزيد نخلط معها التفاح ونخليه يزيد يشرب شويه حتى تشوفوه نشف كاع. اما ثوالا متتكاوى كلي ابراس تسخسم. شوفوا الخليط راه ناشف، تسوالي مثل الميلونجين تاع لين كاو. دوك نزيدو عليه هذيك القرفه، انا متاش القرفاني، نحركوه ونخلوه يبرد. دوك نطفي عليه ونديرو في البلا باش يبرد. تسخسي غاس افارغه في البلا باش يسمن. نخلوه يبرد، ما بيت نحضر لاباط جا يسمن باش نبريباري لاباط. اللي طار هنا شوف كنا تسوالي مثل الميلونجني يكاو، نحطوه يبرد نرمي هذا يسمن. عندي 150 غرام تاع فارينه، 150 غرام لا فارين، 30 غرام تاع السكر، عندي 30 غرام تاع السكر، وعندي 50 غرام تاع ياغورت ناتور، 50 غرام ياغورت ناتور، وعندي 40 غرام مارغرين طريه، 40 غرام لا مارغرين غامولي، وعندي ملعقه اكل تاع عصير الليمون، ساعه جات مقرحه الليل. عندي قشور الليمون، ساعه زيت سيترون، عندي بيضه ساعه مللت، وعندي 30 غرام تاع السكر نسيت قلتو. وهنا عندي نصف ملعقه صغيره تاع الخميره الكيميائيه، ساعه عندي ميكويير لا ليفور شيميك. هنا قدما سالاديني نحط فيه الياغورت، هذا غوص الياغورت ني، نزيد عليه لا مارغرين لانه الغوص فلس لا مارغرين، نزيد عليه السكر، هذا نوع السكر ني، نزيد الزيت السيترون، انا مثل زيت السيترونين كنت، نزيد البيضه، انا كاسه مللتني،
وزيدوا قرصه تاع الملح، انو تسوي بنسيسي. ونبداو نحركوه. بعد ما تحصلنا على هذه الكريمه اللي سانتين كريمه كيكي، نزيدو عليه الجو تاع الليمون، انو متسل زيت السيتروني. زيدو نحركو شويه، نزيد نغرب الفارينه، هاد السيفار لا فاريني، ونزيدو عليه الخميره الكيميائيه، انو متسل عليه شيميكني، ونغربلوه سيف مثلث. دوك نبداو نخلطو كي خلطت كسره. لاباط اللي تحصلت عليها بصح راهي تتلاصق شويه، بصح تقدروا تزيدوا نصف مغرفه كبيره تاع الفارينه. زعما تستعملوا نصف سطونجيت نصف سطونجيت مقراحه لا فارين، باسكو كاين لا فارين اللي تشرب، كاين لا فارين اللي ما تشربش كيما راكم تشوفوا. دوك نقول لكم شحال نزدت لهنايا. ما تزيدوش بزاف، تعملوا 3 باسكو راهي شاده روحها. طفي مانيس لاباطاكي مي تخش شده. خلاص هنا ونحبسو. ما يمسك ميل مثال اني راس ابي بري مستونجيت مقراحه لا فارين. نزيدو كاع لانه مثاس اون كويير سوب لا فارين. زيدو ملعقه كبيره تاع الفارينه ونخلوها تريح واحد 15 دقيقه ولا 20 دقيقه. جلسه تروبوزي 20 مينوت ل 15 مينوت. هاي ليك لاباط كيفاش خرجت، راهي شاده روحها. صافي درت 150 غرام تاع فارينه ومغرفه كبيره تاع الفارينه. زدت مغرفه كبيره تاع لا فارين. صافي كني تزيق الدنيا خما 150 غرام لا فارين. انا هسه ونجهت مقراحه الماكله لا فارين. دوك نخلوها تريح 15 دقيقه ولا 20 دقيقه ونبداو نشكلو في لافون. سمحوا لي انا في بالي لي كنت نفيلمي وانا ما كنتش نفيلمي. بس شوفوا هنا لي بول درتهم كاع ب 35 غرام لي بولاكي وزناه 230 غرام. دوك نروح نحل معاكم وحده وتشوفوا. نستعينوا بالفارينه، استخدموا شويه لا فارين، حلوها مدوره. استخدموا الحلال الصغير سي بلو براتيك. استخدم وين يسعنا رولو طاح هذه يسخدم دو بريفيرونس رولو مشطح. كي تحصلوا على دوايره هكذا حلوها من الكوتي اللي بتسدي الكوتي كيكي، وعمروا شويه هذاك الحشو. عمروا متخمم تصلا فارسني الكوت. هاد الكاطو بزاف بنين. الكاطو اللي كيزيد مليح ميلها سلتي. هاوليك بداو الدورة هكذا. تحصلوا هاد على هاد لافو ومن تحت تغلقوه. هاي ليك الحبه كيفاش تخرج لكم بشغل نجاس. راك تدفع كي شغل ما اون ديريتي فيرست. نكملهم كاع بنفس الطريقه.
تشوفوا شكلتهم كاع ديروهم في الفور. راح نراها الفور. اذا كان عجبتكم لاغوسيت تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليقاتكم المشجعه. ثقشيش نويلي تعجبك لاغوسيت بوساكي خدمتي جيم هكذا كومونتير لايلي ارنا ما تزمرم تروحوا تابونيو سور يوتيوب.